في تجميل الحين نشوفه صراحة تخريب ما تشوف العين خلاص انسحبت، الشفايف طالعة على الخدود والخدود طالعة على العين، والواحد تصير شكله صراحة أنا أسميهم المتحولات. أنا الدكتورة سعاد عبد الله لطفي، استشارية أمراض جلدية وتجميل. أنا بقول لكم قبل كان التجميل معقد، كل شيء عمليات. الحمد لله الحين كل شيء استوى مبسط، كأنك رايح صالون. ما تتخيل فوق 200 إجراء، عملنا كل أنواع الإبر، بوتوكس، فيلر، بروفايلو، بوستر. في ناس تجيني كل أسبوعين مرة على مدار 12 سنة، فتخيل أكثر من 200، أكثر من الآلاف يمكن. بس نساء لا ورجال، يا سلام، الرجال يحافظون على نفسهم صاروا أكثر من النساء. طلبات غريبة جدا شفتها في حياتي، تيجي واحدة مثلا شفايفها اوريدي وهي تتكلم ما قادرة تحركهم، تيجي تقول لي مثلا ملي لي يا دكتورة، طبعا وارفضها لأن فعلا المنظر غير مقبول. في ناس تجيني مثلا تبغى تعمل تكسس عاملة مثل الخفاش مثلا وتقول لي دكتورة عرضي لي اياه، طبعا مستحيل أعرض. ففي طلبات عجيبة جدا جتني وارفضها او اقول لهم طريقه مؤدبه ان مثلا في دكتور ثاني يسويها احسن مني واكون الدكتور ما احبه. خصوصا من جهه الابر، اصغر اللي عملت لهم عمرهم 16 سنه. ليش؟ مع انه بتقول لي العمر صغير، لان كانوا مضايجينها نفسيا، كان عندها الوجه كثير صغير لدرجه كل من يشوفها يقول الوجه مصفوق، عشان هاجي اضطريت اعمل له. وفي واحدة ثانية عمرها 19 سنة كانت شفايفها رقيقة جدا، كانت ترفض تطلع لأن تقريبا يقولوا له مشروع لم يكتمل. وأكبر طبعا ثمانينات تسعينات، لأن مع عمليات تجميل صار اللي عمرها 70 تبين كأنها في 50، والحمد لله. طبعا كل شيء في الدنيا له آثار سلبية. إذا عملنا فيلر يصير لنا احمرار، ازرقاق، ساعات نادرا يصير التهاب. مثلا بوتوكس ارتفعت حواجبه، بس سهل تيجي على الرتوش ننزل الحاجب، ما في اثار سلبيه تخوف. اما الاثار السلبيه اللي تخوف في العمليات، الحمد لله انا ما اسوي عمليات الشفط ولا اعمل هاي الشيء، بس في مثلا حالات صارت من عمليات الشفط انها صارت وفاه، هاي نادر ما تصير. يا للاسف هذا انا اعتبره اسوأ مرض، لان اول شيء تخسر نفسها فلوس، بعدين تأثير نفسي، والمنظر العام الناس كل ما تروح مكان يا حرام ينظروا له بشكل كأنها هي مشوهة، مع أنها هي في الأساس إنسانة طبيعية وعلى الأغلب جميلة. وإحنا دائما هذا الحين نقول له body dysmorphic syndrome، إنه يكون عندهم خلص مو براضين بالشكل العام لهم. يعني أنا ياما وديت من مرضى ناس على دكتور نفسي. طبعا البوتوكس، فيلر، بروفايلو، بوستر، كل شيء. ايدي مسوي بروفايلو، بعد تقشير، ليزر شعر. اصلا اي تقنيه جديده اجيبها لازم اول شيء اجرب على نفسي. ترميم لا تجميل، بليز اقول للكل الله يخليكم، خليكم على الجمال الطبيعي، اسمعوا للدكتور يوم يقول لكم شو الافضل. وبعدين مو لازم احنا كلنا نتشابه، مو لازم نصير مثل الفلان. وبعدين نبدا بالتدريج، ما نروح من اولا نقول صلح لي كل الوجه. نضيف سهل، نشيل صعب، بس ما نروح على الابر الدائمه مثل السيليكون، ارتيكول، ارتبلاست، هذيلا خطر. وبالعكس ممكن الجسم بعد فتره يرفضها ويصير كور. ونشوف فنانات كثير الحين يتكلمون او ماشيين عندهم تكور وعندهم هالاشياء لان استخدموا الدائم. يعني في ناس جريئة ولا يهمه تقول أنا عملت هذا وعملت هذا في ناس مستحيل حتى يجون متنقبين عشان أي حد يكون قاعد ما يعرف منو هم. مقارنة ب2001 الحين صار 50 يبون ما حد يعرف و50 ما يهمهم، المهم تصير أجمل. زوج جايب زوجته قال لي إذا قدرتي تعالجينه عالجتيها، ما قدرتي تعالجينه قولي لي عشان اطلقه. هذا اغرب موقف شفته وعصبني، استغربت من الست ساكته مو متكلمه
وانا كنت مقهوره عنها. طبعا اخذت برود، حاولت استوعبه، بس قلت له بدون ما اقدر يود اكيد في طريقه احلى من شي تتكلم. وبعدين كل مرض الحمد لله له علاج، مو معقوله احنا نتطلق عشان فطريات مثلا. الجلد والشعر والأظافر مرآة للأمراض الداخلية. إذا شفت أظفارك صار كلب، الزاوية ارتفعت، هذا دليل على سرطان الرئة. إذا صار سبون شيب دخل لجوا، نقص حديد شديد. ثاني شيء احنا مو بس تجميل، بدل ما نروح على طول نروح العمليات والإبر، في تجميل الوجه نعطيهم كريمات روتين، فمش شرط كل واحد يدخل عيادتنا يعمل تجميل. أحب الواحد يتم بشكله بس مع ترميم، يعني يقولوا لي صغرانة 10 سنوات 5 سنوات حلوين.